آمينة. أمينة. آمينة. أمينة. صبحي. أنت. عبير. أبورة. أبورة. And that boy? They provide primary health care for the five around 60 family. Yeah. Female separated. This is a temporary shelter. الوضع اللي نحن فيه ما مرتاحين. رئيس المخيم، رئيس المخيم أبو محمد. He lost 13, yeah, including his kids, his mothers, and أبو محمد. Okay. بعد ما صار الريم صغير مرته حامل كمان. 5 ايام اكثر ما اجتنا وجبات، عم نطبخ على النار. Okay. They used to receive, and Siba is 9 years. خدنانا على جبل الزاوية، دفناهم بجبل الزاوية. Yeah, they've been buried in Jabal al-Zawi. زلزال جنوب. ما شيء، نحن هذا كله شكل، بدنا نحس بالامان ونحن ببلدنا، نحن ببلدنا وما حاسين بالامان. Peace in their home. يعني كمان ابنهم صار. ما حكوا.